اهلا يا عزيز. الجو ده مش جو معلومه طويل. في البدايه حابب اشكركم على التفاعل اللي حصل على يوتيوب او فيسبوك او تيك توك. شكرا جدا ليكم، وفي قناتي هتراجع معلوماتك بسرعه. لو تفتكر يا عزيزي كنت اتكلمت معاك قبل كده عن نوع الميه اللي بيتحط في الهوميديفاير، وقلنا في الفيديو ايه اللي هيحصل لو استخدمنا نوع ميه مختلف. ده انت لو بتشوف الفيديوهات كلها، طيب كان في غلطة بتحصل، وهي كمية المية اللي بتتحط في الهوميديفاير، واللي بالمناسبة كمية المية دي بتأثر على الكفاءة بتاعة الهوميديفيكيشن اللي هو ترطيب الهواء. عشان كده لازم نحط كميه ميه مناسبه في الهوميديفاير. لو تلاحظ الهوميديفاير هتلاقي فيه خطين، الخط الاول هو مينيمم وماكسيمم، وكميه الميه اللي المفروض تكون في الهوميديفاير لازم تكون بين المينيمم والماكسيمم. وده زي ما قلت لك علشان نضمن ان الافشنسي بتاعه الهوميديفيكيشن مظبوط. الاكسجين اللي بيدخل للمريض سواء من اسطوانه او سنتر بيكون جاف وبارد، وبالتالي لما بيدخل على اللنج بيعمل جفاف في الالفيولاي. كمان الترطيب مهم عشان لو في سكريشن ما تتحجرش، وتبقى في صوره سهله ان احنا نقدر نعمل لها سكشن للمريض اللي عنده. عشان كده لو عندي مريض على ميكانيكال فنتليتور ومش متابع كميه الميه اللي موجوده في الهوميديفاير، فده ممكن يسبب لي اير واي اوبستراكشن او صعوبه في ان انت تعمل سكشن للسكريشن اللي موجود. عشان كده لو عندك حاله على ميكانيكال فنتليتور وعايز تحميه، لازم تخلي بالك كويس قوي ان الهوميديفاير فيه ميه، ونوع الميه اللي موجوده فيه زي ما قلنا عليها في الفيديو اللي فات اللي هي سترايل ووتر، وكميه الميه اللي موجوده في الهوميديفاير تكون بين المينيمم والماكسيمم. دي كانت معلومه على الطاير، وسلام.